ቀንዲያን ሰላምታና ካብ ሳተላይት ቴሌቪዥን ኤርሳት ይብጻሕኩም ክቡራት ሰማዕትና ንሎሚ ዘዳልና ለኩም መደብ ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ሰናይ ምክትታል ቀንዲል ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ ቴሌቪዥን ኤሪሳት ውሽጢ ሃገርና ዘሎ ህዝብና እኹል እዋናዊ ሓበሬታ ምስናቕን ናይ ኤሪሳት ቀጻልነት ንኸነውሕዝ ናይ ኩልና ሃገራዊ ሓላፍነት እዩ ኤሪሳት ብዘይናትኩም ደገፍ ወትሩ በሓደጋያ ንኤሪሳት ወርሓዊ ኹን ካልእ ገንዘባዊ ሓገዝ ንምብርካት በዞም ኣብ ታሕቲ ተጠቒሶም ዘለዉ ክትጥቀሙ ትኽእሉ ኢኹም ንእትገብሩና ገንዘባዊ ሓገዝ ብሽም እቲ ኣፉ ተዓቢሱ ዘሎ ህዝብና ልባዊ ምስጋና ነቕርበልኩም እታ ኣብነታዊት ጓል ኣንስተይቲ ኣብ ዓለም መሰልን ማዕርነትን ኣብ ዘይተረጋገጹሉ እዋን ንመሰልን ማዕርነትን ደቂ ኣንስትዮ ብዙሓት ሰፍ ዘይብል መስዋዕትን ዋጋን ከፊለናል እየን እቲ መሰልን ማዕርነትን ብመሪር ቃልሲ ኣፋፍኖት ኣብ ዝጀመረሉ ኣብ ህዝብናን ዓድናን ድማ ብረታዊ ቃልሲ ዝበጋገሰሉ መድረኽ ነይሩ ብዙሓት ድማ ኣብቲ መንቋሕቋሕታ ዝረኸባሉ ኣብ ዝተፈላለዩ ዓውድታት ብምስታፍ ታሪክ ሰሪሐን ሓሊፈን እየን ኣብ ፖለቲካ ኣብ ትምህርቲ ኣብ ስራሕ ዓለም ኣብ ብረታዊ ቃልስን ካልእን ንሪመን ክረማረማን እጃምን ክገብራ ድማ ግዜ ኣይወስደለንን እዩ ሓንቲ ካብኣተን ድማ እዛ ስዒባ ነላልየኩም ጓል ኣንስተይቲ ክትከውን እያ እዛ ኣብ ኣህጉራዊ ዓውዲ ሲኔማ ዓብይ ተራ ዝተፃወተት ካብ ቀዳሞት ተዋሳእቲ ሓንቲ ዝኾነት ጓል ኣንስተይቲ ኣብ ሰብዓታት ኣብ ከተማታት ኤርትራ ይኹን ኣብ ኢትዮጵያን ንዓኣ ዘይፈልጥ ሰብ ዳርጋ ኣይነበረን ክበሃል ይከኣል እዩ ምኽንያቱ ኣብ ዝተፈላለዩ መድረኽ ስነ ጽባቐ ወፂኣ ኣብ ፊልምታት ከም ቀንዲ ተወሳኢት ኮይና ትቐርብ ስለ ዝነበረት ምዃኑ ድማ ማህደር ታሪኻ ይረድእ እታ ብንእሽቶ ሮማ ፒኮሎ ሮማ እናተባህለት ትጽዋዕ ዝነበረት ምጩት ከተማ ከም ቤተ ክርስቲያን ካቴድራለ ፊያት ታሌሮ ቃኘው ስቴሽን ዝኣመሰሉ ብርክት ዝበሉ ትካላት ትውንን ዝተፈላለዩ ኩባንያታት ከም እንዳመሎቲ እንዳ ደናዳይ معشق مقبي عند علبة زعمسل ببعينتو علاماتاتن أقلقلوتاتن زهبو أفريت فابريكاتات كم زنبروا فلوتيو قبل علي زون بأشحز قطر زيقاتات مع التوالينهم تاجيهم يعمو نبرو نايك أدم أسمرا اتشعو زنبر هيوت بمرئيت إكسبو أسمرا كقلت إكال نبرا بخالا أزراربا أبشن شعتن ميتوسان شعتن سلاسل إكسبو أسمرا أبي بتسيحا كم زنبرت بالكعنة مدرق قلت أبيلو زرقي هزباو مرئيت من بارو بزحز ذكروا فتعميو كلهم تكالات أفريتي فابريكاتات ببعينتو أقلقلوتات زهبا كوبانيتات ناي بحتي وانينات بوكيلات هبيلن أب إكسبو مريت زقربالو طبعاقات أمينة برا مس إكسبو أسمرات أساسيرو وددر قنجنا دك أنستيو بلعول دمكات تساليتيو أب تشعو جيزي قوال 10 تابيلات خون زنبرت غورزو زودي عراياز تبهلت أب ما دي سرع تمرتي تمهاريت زنبرت أب تي حيال نحنح زنبرو وددر تساتيفاك قدامي تبلج أوسدات تذكرتات زودي بزح زعلاقتيو زودي أرأيها قمتها نوح عينا فوري تسلم إلى سونتا شد زبالة أزياد صبغتي هوان نبرات أزي كند زخانة دما أبا كتما أسمرا أب استخايدو وددر إكسبو بغنجنا قدامي تكوينا كتمرز بغليلو كالات أتو وددر كرميو أب شحن شعت 255 أب استخايدة ممهران محزان زخانة سلاس رداس تعوتتلو دحر مكيادو بمنفسون بعينتون بستمحيش عقباب كم زخانة زنقرلو وددر تخايديو زودي اتا زودي زيت تسعاد زخانة حابرو ميتي قوالا نستيت دما تعوتتلو حادا كابتوم مستشلمتون بالجاتاتكا نعادت اليانا بسيحو زمالس تكيت نفاريت ويناي عير من بارو محاستان مقربان زهبو مسكرنتي حبريو تاريخ ذا نهيوتان كونجنان بقبو ستعمتلو عودتي زمنا نقستي تباقن عب مقادي سنطبب بمستافا بزح زعينتو بدوهتا تحليفايا نزود أرأيان محازوتان حاسير كران تخدينان أبتا مدراويت جنت تبهاز نبرت أسمرا أب قدنتات شنع منع كبلا كلوا حلفا يبلا من بارن ناب 5 عامات دحريت تمليسوم ذكرون بزحات يوم مورا كبرات تختتلتي مدبر تلفزيون إيريسات نلومي بزعبا زودي أرأيا حاسير تحستو حيزنا لكم قريبنا لنا نمكستالكم بخبرنا عدم ቀንዲያን
قندل زود رأيا بعصر تلكاتيت 51 أب دك أمحارة توليدا إيرتراويت إيطالياويت تواصعيت دراسيت موديل درافيتن أفرايت فيلمن كوينا كاب 74 كساب 83 كاب زعايتهم سنة باباوي سرحتا إلسبير روبنسون هارتس إند أمور كومون لا بريدا أب زبلا سرحتا كم كاندي قد أبهاريات كوينا سرحتو سرح عابي تفلاتنت أطريفو لايو أدى حدا ولدن قال 74 عامة كله زواننت سنة باباويت زودي كابتي فوليس قبرا أبسكرينن كابسكرين وطان تبقى بزتفلالي ملكعو أنانت أبارغت ناي مقلات بقعد زلوا سنة باباويتيا ازدوه بأزد ما ببزح شنخات تفتاويت كتكون أخيل وايو إيرتراويان كرستاتن تلواتاتون أب أوروبا أب مدرخ سينما فاشنن لوتي بممتادما علم لخاوي حيالنت أرمات باقن هزبان كتكون أخيل وايو سنة باباويت زودي بلستخوينا أب فيلم عالم كتنا كابز قبروا قل عيوتاتا أب شحن شعت 276 تسرحت ميستر روبنسون أب 74 ذا بودي أب 75 ذا سينر متقاسيكال نسات سرحون فيلمتات دارقا كلهم بقانقات اليان كوينهم أبتا ميستر روبنسون تبل سرحا ناي سنة باباوي أتوساقيد أغدوني راتني تبل رزين ملأختي زلوادر في النازمت هزب إرترا أبلعلي بعدوان قزاتي زنابورو تسألن بسنة بابا بالكاز حلف سنبرة تقاومون دقيمة أنت أبارغات تيام أبي 7 كاب زنبرة ملكوعات إرتراويان سنة بابنياتات حانتو غينا تبقى أفريقاويان أبي سينماتات أوروبا زرقاقتتون يام هو التاريخة بزتفلالي قانقواتات أبي جوجل معلت محبراوي مراخبوتات تسنيدو زركب كوينو بتفتاونتا أب عالم أب مبل كل التشحن 937 درجة استسرعت كوينا هبو بتاريخ كابز اللون فلوطات إيرتراويان دما حمشاي درجة حيزات ركب إذا أب 7 هببتي سئلن مسلن زنابرات إيرتراويت إيطالياويت سنة بابنيا زودي أب 8 تروتا مسوطات ناب مفراي فيلمتات كم استسقاقرت سنو التاريخي وتا يرد كاب حيال بوليتيكنيا أبوز تولدت إذا سنة باباويت أكو أدما أب تليان ديبلومات كم زنابرين قر إذا نقستي تباقى إيرتراويانن أفريقاويانن تباهيلات تتقس موديل درافيت أفرايت فيلمن زقانت سنة باباويت أب سوسان شعاتن أبستخايدة وددر تباقى تساتفا ويزاري تتباقى إيرترا تباهيلات عويتا أبي 7 كلتان أبي إيطاليا بمرئيت نقداوي مشت أبون فيلم الناس رحت أبا عيني إيطالياوي هياسي فيلم لويجي سكاتيني زاتوت زودي أبتا لا راغازا دالا بيلي دولونا مالت زاقر لويز دامون كالردسكين تبل ناي فيلم سرحو هبوبونتا نعلم مفالتات أبي هارور بوتا منبار مرجعز قبرت أبي سنة أطاوي ركب بيت سرحون فيلمتات أفلطو زطريت كوينا أبي ملو 10 عامتات أب حيالو قدي زلوا من زبرا برون فيلمتات ترأيا أبي تسرحون فيلمتاتون قال درفتات بمحواس أب موسيقى زلوا فقرن كإلتن أرئيها دحيرو أبي زمت أمويان والقاوي هوتان ترى أفراي فيلم فرانكو كريستالدي أبي 76 أب تكالو اقرا دحري مرقاطة فولي بقع زون نتواسعيت كوينا كابي موطعان العلي أب كبابي 8 جمرتو فقري مستي سنة باباو دما أب 94 تمرعم حدو على عفريو بعال بيتا بموت كابز عالم دحر مفلاي دما كلاسيكاوي فيلمتات تلان نعلم أب مللاي الجامعة أبركتام كبرات تعذبتي تلفزيون إريسات بزعبا زودي أرأيا مأتوي زأكل إذا كابلنا بزعبا زتدالوه تحستو أب قربا أوانات نابخم كنبلوئنا أقدمنا نختكتاتلو بخبري نعدم سلام كبرات خطة التلفزيون إيريسات وشت هاجرنا زلو هزبنا أخل وانا وحبريتا مسناقن ناي إيريسات كتقالنت نخنوحز ناي كلنا هاجرا وحلفنت إيريسات بزيناتكم دقف وترب حدقايا ني إيريسات ورحاوكم كالي جنزباو حاجز نببركات بزوم أب تحت تتقيسهم زلو كتقوموا تخليهم نتقابلنا جنزباو حاجز بشم اتقابو تعبيسو زلو هزبنا لباوي مسكانا نقرب لكم عندي
دالي